التصريحات تاع صامويل ايطو ضد جمال بلماضي وضد المنتخب الوطني داخل في اطار تسويق، parce que قد ما يدار تصريحات هادية يطلع في ال vues وفيها marketing وفيها اشهار. C'est le même système كيما تاع يوتيوب، تسمى دارها بالعاني باش يربح في ال marketing ويربح في اشهار، parce que التصريحات كاع عندها ابعاد ماليه وعندها اهداف تاع دراهم، على بها يديروا العديد من التصريحات باش يربحوا في الدراهم وفي التسويق وفي الشركات وكاع les sponsors تاع الاتحادية الكاميرونيه. Tensiomètre اوتوماتيكي Z1، جهاز مراقبة ضغط الدم اوتوماتيكي، راقب ضغط الدم وصحتك في منزلك. العلامة السويسرية، متوفر في الصيدليات ومحلات بيع المستلزمات الطبية. DMCM، المتخصص في استيراد المعدات والمستلزمات الطبية والموزع الحصري للمنتوجات الصحية لعلامة روزماكس السويسرية. للمزيد من المعلومات اتصل بالرقم التالي أو زر صفحتنا على الفيسبوك.